العنصر الأول القرنفل. المسمار يحفز البصيلة على النمو، يسرع في إطالة الشعر، يزيد في طول الشعر، يقويه ويكثفه، يغذي البصيلة، يغذي فروة الرأس، يعالج الفطريات والحكة في فروة الرأس، يصلح للرجال والنساء والكبار والصغار. نحتاجه مطحون، اطحنيه جيدا دون أن تنخليه، لا حاجة لذلك. ثلاث ملاعق كبيرة من القرنفل المطحون. نضيف لها قطع الزنجبيل نيئة خضراء، يمكنكم استعمال مسحوق الزنجبيل الباودر. الزنجبيل يقوي فروة الرأس، ينبت الفراغات، يوقف الصلع في فروة الرأس، يكثف الشعر ويسرع في نموه، يعمل على إطالة الشعر. ننظف الزنجبيل ونقوم بتقشيره. ننظف الزنجبيل ثم نبرشه. نخلط القرنفل مع الزنجبيل. نضيف كوب من الزيت، زيت اختياري، إما زيت جوز الهند أو زيت الخردل. لا تضعي زيت الزيتون، ضعي إما زيت جوز الهند إما زيت اللوز الحلو. أنا سوف أضع زيت الخردل. نمزج القرنفل مع الزنجبيل جيدا. نضع المزيج على النار، في البداية تكون قوية عادية نوعا ما، ثم بعد ذلك ننقص النار ونحرك من حين إلى آخر المزيج. تحصلنا على زيت القرنفل والزنجبيل الطازج النقية العضوية الأورغانيك، المفيدة جدا في إطالة الشعر، تكثيفه، علاج التساقط، يغذي الفروة، يغذي البصيلة، يكثف الشعر ويسرع في نموه وإطالته، تعالج الإكزيما في فروة الرأس، وتعالج الثعلبة والفطريات، تزيل القشرة نهائيا وتمنع ظهور الشيب. نضع الوصفة في برطمان أو جرة.